السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله فغادي نحضر معكم هذا الكيك، هذا كيك اللي هو كله شوكولات، فكنتمنى انا الاعجاب ديالكم. وانا كنبغي نشكر جميع المتابعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع. ودابا ان شاء الله ندوزو مع الطريقه والمقادير. اول حاجه انا في كاسرونه كنديروا سطره الحليب، كنديروا 2 معالق كبار ديال النشا و 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو. فانا كنغربلهم مزيان، من بعد غنضيف لهم السكر. فانا السكر ضفت 2 معالق كبار ديال السكر. فانتوما الا اللي كيبغي الحلاوه يضيف شويه اكثر. درت واحد طريقه الملحه، وغادي نضيف انا 2 علب ديال دانون اولا ياغورت ديال البنان. من بعد كنديرهم هنايا فوق البوطه حتى كيعقادوا، يعني مع التحريك كنبقاو نواصلوا التحريك حتى كيعقاد. من بعد كنديرهم في واحد الاناء وكنغطيوهم وكنخليهم حتى كيبردوا. من بعد كندخل للثلاجه واحد المده ديال نص ساعه المكانه. من بعد كنطرب هاد الكريمه مزيان حتى كنطربها، ومن بعد غنضيف ليها هنايا واحد 300 غرام ديال الزبده تكون رطبه. ومن بعد ما غطرب مزيان غادي نحتفظ بها على جنب. هنايا بالنسبه للعجينه عندي نص كاس الحليب، نص كاس ديال السكر، وعندي نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الفورص، وكاس ديال الفينو، وعندي هنايا 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو، كاس ديال الخميره، عاد كيس ديال الخميره، وعندي 2 بيضات وشويه الملحه. المهم كنتمنى كنعتذر على بالنسبه للصوت مع ضربني البرد. هنا في واحد البول اولا في واحد الاناء فكنديروا داك الدقيق الفورص، كنزيدوا عليه الفينو، من بعد كنديروا فيه الشوكولات، كنزيدوا الخميره. فكنخلوا هذا كلشي كنغربلوا هاد المكونات كلها مع بعضياتها. وفي اناء اخر هنا من بعد غادي ندير البيض، غادي نضيف هنا السكر الفاني، وغادي نضيف شويه الملحه. المهم هنا غادي نطربهم واحد شويه. وهنا راه ماشي بالضروري انكم تستعملوا الذره، فممكن ديروا غير الفوي. فهنا غادي نضيف السكر شويه بشويه، وغادي نضيف هنايا الزيت، نص كاس ديال الزيت. ومن بعد غنضيف الحليب، هنا غادي نضيف النواشف شويه بشويه، يعني بالتدريج. غادي ندوق داكشي على دفعات، يعني ما غاديش نضيفوا الدقيق كله في مره واحده. من بعد هنا كنكملوا الدقيق اللي عندنا اولا النواشف كلها كنكملوهم. وانا هنا كنضيف لهم واحد 4 كاس ديال المطايب. من بعد هنا كندير هاد الخليط في واحد القالب ديال الفرن. من بعد انا كنسخن الفران. بالنسبه للفرن كيبقى على حسب كل واحد والفرن ديالو. انا من بعد ما طابت يعني كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش جا. فمن بعد هنا غادي نحيد لها داك الورق. من بعد هنا كنديرها في واحد الاطار. فهنا غادي نسقيها بواحد شويه ديال الحليب والقهوه ديال سريعه ديال الذوبان. ومن بعد غادي نحط هذيك الكريمه، غادي نضيف لها ديك الكريمه، وغادي ندخلها للمجمد حتى واحد المده ديال ساعه ولا ساعتين، يعني حتى غادي هكا حتى غتجمد ليا واحد شويه. من بعد انا عندي سطره الحليب سخون، وعندي هنايا 140 غرام ديال الشوكولات. هنا بالنسبه ديال الشوكولات هنا راه فيه نسبه ديال الكاكاو واحد تقريبا 72% ديال الكاكاو. هنا كنخلطهم مزيان، يعني كتبقى هذه كطبقه اخيره. هنا بعد غنضيف ليه شويه ديال الكاكاو يعني يكون كاسي محمر. وكنضيف هنا فوق الكريمه. وهنا غادي نغطيو، غادي نعاود نرجعها للثلاجه ولا المبرد صافي. من بعد هنا من بعد ما يعني هذا تقادات اولا من بعد ما جمدات، فكان على هذا الشكل هذا.
كتجي هذه الشكل ديالها في المذاق كتجي زوينه مع كل شكلاط، يعني الكيك فيه شكلاط، الكريمه بشكلاط، وحتى الكرناج الفوقاني حتى هو بشكلاط. فهنا غادي نقسم واحد الطريف باش غتشوفوا كيفاش جات. يعني كتجي فواحد المذاق ديالها زوينه في المذاق. هنا كما كتشوفوا الكيك على هذا الشكل هذا. فانايا كنتمنى لنا الاعجاب ديالكم، وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب، وكالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.